السلام عليكم. احنا في ابل ستور هامبورغ. المفروض دلوقتي ناخد الايفون الجديد. طبعا ابل عامله لك مواعيد وتنظيم وتباعد. اتفاجئت ان هم حاطين ورا الباترينا 3 مرايات محدبه ضخمه، وكل واحده عليها ايفونين 13 كل الالوان، يعني حوالي كده انت بتتكلم في 120 الف جنيه موبايلات محطوطين في الباترينا. ابل عايزه تعملها لك تجربه شراء، مش مجرد انك تروح تاخد التليفون وخلاص. هتلاقي موظف مستنيك عارف اسمك وعارف الموبايل اللي انت حاجزه. كالعاده بيدولك شنطه ورق عليها شعار ابل علشان تحس بالفخر. اول حاجه لاحظتها ان العلبه ما عليهاش كفر بلاستيك، والسبب على حد كلام ابل علشان لا مؤاخذه البيئه. العلبه صغيره لان ما فيهاش غير الكابل والموبايل وشويه ورق، وعلشان تفتح العلبه ابل عامله لك شريط لاصق فوق وتحت، اذا اتشال مش هيتلزق تاني. بالرغم من ان اللون الجديد بتاع الايفون اللي هو السماوي جميل جدا، الا اني قررت اختار اللون الرصاصي اللي بيسموه جرافايت. واول حاجه لاحظتها فورا هو البروز العملاق بتاع وحده الكاميرات، لدرجه ان هم حفرين له حفره في العلبه. وقبل قررت انها ما تحط الشاحن في العلبه بقالها سنتين، حفاظا على لا مؤاخذه البيئه. ودول شويه ورق موجودين في الظرف، ومعاهم ابل ستيكر واحد لونه ابيض لكل الالوان. الحاجه التانية اللي لاحظتها ان الايفون ده تقيل جدا، وزنه حوالي 4 كيلو وحجمه كبير. ده معناته اذا ايدك صغيره هيبقى غير مريح جدا، خاصة إذا أنت هتستخدمه بإيد واحدة. الملاحظة التانية أن أبل صغرت النوتش بنسبة 20% عن الموبايلات القديمة. خلينا نشغل الآيفون لأول مرة، وبعد كده بيجي لك شاشة أول مرة نشوفها في iOS 15 بتقول لك هالو أو مرحبا بكل اللغات. الشاشة بتاعت الآيفون تدعم تردد 120 هرتز، وده بيدي نعومة حريرية للشاشة، التحرك في القوائم والجرافيكس بتاعت الايقونات والموشن. ده طبعا مش هتقدر تشوفه على الشاشة كويس إلا لو مسكت ايفون في ايدك 60 هرتز والايفون الجديد اللي هو 120 هرتز، وده طبعا برضه هيفرق في الالعاب. ودلوقتي عندنا مشكلة بسبب الكاميرا بامب العملاق ده. الموبايل عمره ما هيكون مستقر على الترابيزة، يعني هيفضل يتمرجح بالشكل اللي انت شايفه ده. وهنا يأتي الحل السحري. كيز فيها بروز أكتر من الكاميرا بامب ذات نفسه عشان يحمي وحدة الكاميرات، والكيز ذات نفسها حرفيا لها رجول علشان تعادل ارتفاع الكاميرات، وبالتالي الموبايل يبقى مستقر على الترابيزة. أنا كنت في الأول هشتري كيز شفافة من أبل تمنها 55 يورو، لكن لحسن الحظ لقيت كيز بلاستيك أحسن منها من فيفانكو، ودي صناعة ألمانية، بس ب15 يورو. الكيس جودتها عالية وشكلها شيك، وفيها ممتص للصدمات عند الزوايا الأربعة. موبايل غالي زي ده لازم تحميه كويس، علشان لو العدسات انكسرت تصليحها هيبقى غالي جدا. هسيب لك اللينك لموقع الشركة تحت في وصف الفيديو. ولا يا سيدي، ده مش إعلان للشركة. وبعدها بتقدر تسطب الفيس اي دي علشان تقدر تفتح بيه الجهاز. كان نفسي بصراحة يبقى فيه فرق للبصمة في زرار الباور او تحت الشاشة زي الموبايلات الاندرويد، لكن في الغالب ده اللي هيحصل السنة الجاية في الايفون 14. وعشان تنقل بياناتك بسرعة من الايفون القديم، ابل عملت لك الحل السحري. تبدأ بحاجة اسمها كويك ستارت، وبعد كده بيقول لك حط الايفون القديم جنب الايفون الجديد، وهنا يحدث السحر، عشان بيطلع لك نافذة بتقول لك صور الايفون، وبعد كده بتنقل البيانات اوتوماتيك. بصراحة أنا مبسوط جدا إني قررت أختار اللون الجرافايت أو اللي هو الرمادي، أحسن برأيي الشخصي من اللون السماوي. لما بتبقى في الشمس اللون بيتغير شوية، يدي على رصاصي أو ساعات بيبقى لونه فاتح. الآيفون ال 13 والآيفون 13 برو ماكس الحواف الجانبية بتاعتهم عبارة عن ستانلس ستيل فريم، والفريم ده شكله جميل جدا، ولكن عيبه الأساسي إنه هو عبارة عن مغناطيس للبصمات. الآيفون بيدعم طبعا الشحن اللاسلكي من خلال خاصية الماك سيف، ولكن انا قررت ان انا مشتريش الشاحن بتاع الماك سيف علشان انا عندي باور بانك بيشحن الايفون لاسلكيا حرفيا. شاشة الايفون 13 برو ماكس عندها وضوح قوي جدا، ممكن يصل الى 1000 نتس، خاصة في الاماكن اللي هي مضيئة جدا في وسط النهار. وبمناسبة وضوح الشاشة دي، اجمل شاشة شفتها على تليفون محمول في حياتي بدون مبالغة. الشاشة بصراحة بتنطق، كل الصور والفيديوهات اللي انت بتشوفها على الشاشة كأنها حقيقية. مفيش حاجة اسمها مثلا تفاصيل مش واضحة أو بيكسلز. الشاشة طبعا بتقنية الأوليد، يعني معناتها الجزء الأسمر من الشاشة هيبقى مطفي، البيكسلز اللي فيه مش هتنور، وده بيوفر في البطارية. وبيدعم فيديوهات الدولبي. برأيي الشخصي العيب الوحيد للموبايل ده هو الوزن بتاعه، والحجم بتاع الشاشة بيخليه صعب استخدامه بإيد واحدة.
نيجي دلوقتي لأهم نقطة قوة في الايفون 13 برو ماكس، وهي الكاميرات بتاعته. بصراحة أنا مش عارف أقول إيه. الكاميرات ديت لم يسبق لها مثيل في أي موبايل في التاريخ. طبعا 3 عدسات، الوايد والألترا وايد والتيليفوتو لينس. أنا هوري لك عينات بسيطة جدا دلوقتي من صور الفوتوغرافية، بعد كده إن شاء الله في فيديو مخصص فقط لمراجعة الكاميرا بشكل تفصيلي، هو خاصة السينماتيك فيديو. أهم خاصية أبل قدمتها في الايفون 13 برو ماكس هي خاصية السينماتيك فيديو. علشان تفهمها، هي عبارة عن إن الفوكس بيبقى في الفيديو على جزء معين، وبيتم عمل عزل للخلفية او البلورنج افكت للخلفية اللي موجودة ورا الشخص. وده وظيفته في علم السينما، ان هو يركز تركيزك او يركز الفوكس بتاعتك على جزء معين من الشاشة المخرج عايزك تشوفه. السينماتيك مود بيفضل عامل فوكس على وشك طول ما انت باصص للكاميرا، واول ما تغير وشك عن الكاميرا بيعمل فوكس اوتوماتيك على اي شخص او شيء تاني في الخلفية. وخاصة اللون الابيض زي بالظبط ما هو ناصع على العربية البورشة تايكان. لاحظ التدرج الجميل في لون بتاع السماء والانعكاسات اللي موجودة على المية بكل التفاصيل. وبمناسبة المية، الايفون 13 برو ماكس مقاوم للمية لحد عمق 6 متر لمدة 30 دقيقة. دي من اجمل الصور اللي انا خدتها بالعدسة الماكرو لينس، حول اوتوماتيك اول ما انت تقرب من الجسم. لو عجبك الفيديو اضغط لايك، وما تنساش تشترك في القناة علشان انا هعمل فيديو مفصل للمراجعة بتاعة الكاميرا، كمان اداء الايفون 13 برو ماكس في الالعاب، خاصة الالعاب اللي بتستخدم ال HDR. شكرا لكم على المشاهدة، واشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.